ده كده اسمه بيزك ساينس. طب انا عايز اطبق الكلام ده الكلام ده اللي كان على نظام الطب القديم بناخده اول 3 سنين، وبعد كده نبدا نطبقه في اخر 3 سنين. دلوقتي بقينا خلاص انتجريتد ميديسن. البيزك ساينس ده بيتاخد مع الابلايد ساينس. لو انا دلوقتي بنتعلم نورمال اناتومي، شكل الجسم، بتعلم الوظيفة الطبيعية وأعرف الوظيفة غير الطبيعية والشكل غير الطبيعي للجسم اللي بنسميه المرض. طيب أنا عايز أطبق الكلام ده، بطبقه إزاي؟ بطبقه إن أنا بعمل كلينيكال اكزامينيشن، بفحص العيان. ليه بفحصه؟ وأعمل انفستيجيشنز. ليه بعمل انفستيجيشنز؟ عشان كلينيكال اكزامينيشن وانفستيجيشنز عشان اطلع حاجه اسمها observations، بطلع ملاحظات من الهيستوري تعرفني الاناتومي. لما العيان يقول لي انا شايف كويس، يبقى انا عارف ان الفسيولوجي بتاعت العين كده من كلامه according to his history. هو الفسيولوجي بتاعت عينه كويسه، فبتوقع كده. دي observation، هو قال كده ان عينه كويسه كفسيولوجي. دي observation بس كده. ده اللي خدناه من كلامه. لما انا هحلل كلامه بعدين، بعمل اناليسيس للاوبزرفيشن، هتوقع كده ان الاناتومي بتاع عينه كويس من الهيستوري. هاخد ملاحظه تانية في الاكزامينيشن على عينه لما افحصها، فلاقي شكلها كويس باي انسبكشن، الاقي الاوكيولار موتيليتي كويسه، الاقي الفيجوال اكيوتي، الكالر فيجن، الفيلد اوف فيجن، الفندس اكزامينيشن، شكل العين، شكل الفندس. يبقى انا كده detected by observation بالكلينيكال اكزامينيشن عدد من الملاحظات التشريحيه والوظيفيه في العيان ده باي كلينيكال اكزامينيشن. ثم بالانفستيجيشنز، في حاجات بتطلع الاناتومي، ايمجز، في صور بنصور بيها الاناتومي نتكلم عليها كلها. وفي حاجات بنطلع بيها الفسيولوجي، نقول عليها نيورو فيسيولوجيكال اكزامينيشنز، مش بنقول كده؟ فاهمين الكلمه دي؟ فاهمين يعني نيورو فيسيولوجي؟ عارفين يعني ايه نيورو فيسيولوجيكال اكزامينيشن؟ بنطلع الفسيولوجي. في دلوقتي بعض الصور بتطلع الفسيولوجي، فعشان كده نسميها فانكشنال ام ار اي. فسيولوجيكال ام ار اي بيورينا فسيولوجي، بيورينا وظيفه. الام ار اي از ان ايمج. الايمج دايما بتبين اناتومي. اذا استخدمنا الايمج عشان نبين وظيفه نقول عليها فانكشنال انفستيجيشن، فحص وظيفي، فحص بيبين الوظيفه. لما اشوف السي اس اف داينامكس، دي وظيفه. لما ايمج تطلع لي الوظيفه، دي حاجه كويسه جدا. الايكو بيوريك وظيفه القلب. الاي اي جي، رسم المخ، بيوريك وظيفه المخ الكهربيه، بيوريك شغل المخ، مش بيوريك شكل المخ. يبقى انت عندك physiological investigations وعندك anatomical investigations. بتطلع منها ايه؟ observations. تعمل analysis بقى، تمسك كل observation من دول وتحللها. يعني انا لما العيان بيقول لي، يعني هبدا اهو من اول هيستوري. لما يقول لي انا شايف كويس، ممكن ابدا احلل الكلام بتاعه. او يقول لي انا مش شايف كويس، لا انا ما بشوفش كويس يا دكتور. ما بتشوفش كويس يعني ايه؟ يعني الصوره مش كامله، في جزء من الصوره مظلم، ولا القريب غير البعيد، ولا مع الصداع في ضبابيه في الرؤيه. ببدا احلل الشكوى بتاعته. في غيامه على عينك، طب الغيامه دي بيضه ولا سودة ولا في خطوط بفهم، بحلل الكلام بتاعه. لما باجي بفحص، لو شفت مثلا exaggerated response مثلا في الريفلكسز، ببدأ أحلل
اللي انا شفته ده بقارنه بالناحيه التانيه، هما زي بعض، في واحده اكتر من التانيه، ثم اعمل تفسير للملاحظات اللي انا جمعتها دي، interpretation. جمع الكلام ده بقى كله. يبقى انا جمعت من الكلينيكال اكزامينيشن والانفستيجيشن عدد من الملاحظات وحللتها، ابدا افسرها.